ريحه مش عاديه. اليوم باش نطيب انا وامي روز جربي. مرحبا بكم، شوفوا الطريقه. تو حطينا الروز نتاعنا كيلو غير ربع، باش نحطوا له الدجاج واللحم، وكل واحد راهو كيفاش يحب يحط فيه. قصينا زوز روس بصل نحطوهم. مغرفه ملح ومغرفه كركم. تو باش نحطوا الثوم، حطيت معاه الحوار العربي وشوي فلفل اكحل. نحطوا 100 جرام حمص. بالنسبة للحمص راهو اختياري، فما اللي يحب يحط فما لا. معاه رص فناريه. بالنسبة للهروس مغرفتين، والواحد عينه ميزانه، كل واحد كاش يحب، واحد يحب حار واحد يحب ناقص. يوم من البلاد نتاع ما قلتي عينك ميزانك. وتوا جي وقت الطماطم الزمنية. ساعة. كما تشوفوا شباب اللون متاعها ما شاء الله حمراء. هذه الثالث. اكيد شباب باش تعطي بنا من بعد في الماكلة، جربوها ما كمش باش تندموا. توا باش نصبوا الزيت نتاعنا زوز كيسان. هذا النعناع الشايح، نحب برشا نعناع يعني في الروس يفوح. ربطه شبت وربطين معدنوس وشوية تابل وشوية سلك. حطينا فراشط في الكسكاس باش ما يعجنش ويباوخ فيسع. واكيد مادام احنا في الغابة باش نطيبوه على حطب ونغطوه، وتوا الساعة نستنوا كاك حكاية ساعة ويطيب ان شاء الله. بسم الله بسم الله بسم الله. يما فرشيتك زاد، مهبطوا معاه. ثانية يوم. سلم يدياتي. يا وليدي ديما سلم يدياتك، عمرك ما تشكر امك. يعطيك الصحة بيج لو. طماطم الزمنية بنة تونسية.